السلام عليكم عزيزاتي، مرحبا بكم في مطبخ ام روان. كنتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم غنشارك معكم واحد الحلوى او صابلي. غادي هو صابلي ساهل وبسيط بزاف، لا في المقادير التحضير ديالو ولا في التزيين. دابا ان عيد المولد النبوي قريب، نشارك معكم حليوه الواحد يمكن يحضرها قبل العيد. اول ما كنحتاجو في هذا الصابلي، عندنا ربعه ديال الزبده، زبده حيوانيه، وكل سيده كتستعمل الزبده اللي بغات، حتى النباتيه يمكن لك تصاوبي بها هاد الصابلي. عندنا صفر بيضه وبيضه كامله، بيضه كامله وصفر، واحد ساشي تلافاني وساشي ديال الخميره من فئه 8 غرام خميره حمراء، وكاس ديال السكر كلاصي ما عمرش، تقريبا 4 معالق مضبوطين كبار. هاد المعالق اللي كنستعمل دائما هنا، هادي 4 عامرين كيكونوا مسوحين هكا، درتهم في الكاس. 5 ديال الفرماجات، فرماج مثلث اي نوع عندك. سمحوا لي بنات، طاح لي التليفون من السيبور، كنت نصور. غنكمل معكم. قلت لكم دوزو السكر كلاصي من الغربال، ضروري نغربلوه. دوك انا كيكون مكركب، خصنا نحيدو دوك الكركيبات اللي فيه. نضيفوا ليه الزبده تكون حراره الغرفه، حراره المطبخ، تكون مطلوقه، ما تخليهاش حتى ساعه بساعتين، جبديها من الثلاجه غتعذبك في الخدمه. غادي نخدم بيدي انا صابلي. هاد الزبده كلها لاصقه هنا، باقي غنحيدوها. انا قبيله خرجتها من الثلاجه دابت. نقرب ليا هاد المسائل باش يبدا غادي نخلط بها ويبدا غادي نخوي بها. الفرماج باش نلقاه موجود، 5 الفرماجات مثلثين، 3 اي نوع عندك. ها هو الفرماج ديالي تا هو موجود. هاد الصابلي ما فيهش الزيت، فيه الزبده والفرماج. غنبداو على بركه الله. بسم الله. قبل ما نبدا ضروري من قبيصات الملحه. شتي مع الزبده من قبيله خارجه من الثلاجه دغيا خدمنا بها بسهوله. غنزيد لافاني، ساشيات لافاني، نزيد فرomage،
شمتني ما خرجتوش قبل، قاصح. راه خرجته من الثلاجه هو قاصح. مديروش بحالي، خرجوا الفرماج حتى هو باش تجيكم الخدمه سهله. دابا غنضيف البيض. عندي بيضه وحده كامله وصفر بيضه. دابا واخا خلطنا حتى نضيفو الدقيق اللي صابني ما خصوش ندلكوه. غنزيد الطحين، نبقاو نضيفو شوي بشوي حتى نحصلو على قدر العجين كي بغيناها. العجينه الصابري ما كتكونش قاصحه بزاف. هاد الغرف فيه 200 غرام ديال الطحين. دابا غنضيف الخماره الحمراء اللي عندي فيها 8 غرام. غنستمر هكا على هاد الطريقه حتى نكمل تجميع ديال العجين ونديرها في الثلاجه واحد تقريبا نص ساعه هنا نشكلوها كي بغينا. ما تمشيو فين، بقاو معايا حتى نشوفوا تتمه العجين والطريقه. البنات بعد ما خلطت العجين ديالي تجمعات تقريبا دخلت ليا 420 غرام ديال الطحين. ها هي كتولي على هذا الشكل. هذا القدر غادي نقسموه على من النص باش نخرج منه جوج اشكال ديال الصابلي. العجينه وحده كاين جوج تزيين غادي يكون مختلف باش يعطينا جوج اشكال. غنقسمها من النص باش تعرفي بان صافي الكميه اللي خصها تاع الطحين خداتها صافي راه مزيانه، ما تزيديهاش. غادي دير لها هكا وتقطع لك بسهوله، ولا ديري صبعك ها وما يلصقش لك هنايا، راه صافي عارفه راه موجوده. نتوما قلت لك قسمتها من النص. هاد النص غنضيف عليه لافاني. هذه لافاني اللي كتباع بالعبار، لان هي فيها الروح. هذيك الاخرى كتعطي تقرميله وكتحيد الريحه ديال البيض. هذه لا هي اللي كتعطي النسمه مزيان، تجي فيها تتبان لك الحلوه فيها ريحه لافاني. غندير فيها واحد شويه انا مجهده. وهذا النص الاخر غندير فيه الروح تاع الكراميل. شويه دواهي شويه صافي. غنخلطهم كل واحد خلطو بوحدو نديهم الثلاجه، نغطيهم واحد فيلم اليمونطي ولا شي. المهم نغطيوهم ونخشوهم في الثلاجه تقريبا نص ساعه، ساعه نص ساعه. انا نخليهم نص ساعه وغادي نجبدهم باش نسرحهم ونوريكم الشكل اللي كنعطي كل واحد فيهم. نوريكم بعدا الطريقه اللي كي غادي نسرحوهم اللي من بعد من تيبون نشوفوا التزيين.
البنات بعد ما خليت العجين يرتاح في الثلاجة، دابا رجع غنشكلو ورجعت نشكلو معكم. درتو في وسط البلاستيك الغذائي، ها هو قاصح كتلاحظوا. غنطبعو هذا اللي فيه روح الكراميل نطبعو بالطابع الدائري لانه بيتلاصقوا. الاخر اللي بالروح ديال الفاني غنطبعو بالطابع كاري، ما غاديش نلاصقهم هادو، غندير غير شكل واحد وندير ليه تزيين من الفوق. غادي نبدا كنسرح في العجين ديالي، هي قاصحه باقيه لا خارجه من الثلاجه. كاين ماشي مشكل ان باش ما كان قاصح كيسهل عليك انك تشكليه وتسرحيه كيف ما بغيتي. وهذا البلاستيك الغذائي حتى هو كيساعد بزاف انه صابلي يجي زين، وسيساعد انك تسرحيه احسن من الطحين. الا كتسرحيه بالطحين صابلي كيقصح تيبقاش هشيش. غنبقى هكا كنسرحو حتى كنسرح كل العجينه اللي عندي. صافي هكا كنبقى مع حتى تنسرح العجين وكنطبعها. هذه غنطبعها بطابع دائري، غندير رقيقه شويه انا اللي غنلصقها، غندير رقيقه كيتلاصقوا كتولي وحده فوق وحده. الا كان غلاظ غادي يجي داكشي غليظ بزاف. هما هكا تسرحيها رقيقه وتلاصقيه كيجي في المستوى هو هذاك. دائما في وسط داك البلاستيك الغذائي فاش كنخدم كنطبع هادي ونحطها في الطاوه، ندير لها الورق خاص بالطبخ. الطاوه ما نديروش لهاد الطحين لان الطحين تينشف صابلي. حتى هي ندير لها ورق خاص بالطبخ او ورق الزبده ونطبع صابلي ديالي ونحطو فيها. ومنين نكمل ندير في الثلاجه نكمل هادي وندوز نصاوب الاخر حتى هو صابلي اللي بروح لافاني. حتى ندير ليه نفس الشكل نفس هكا نفس الشيء. تنسرحو في وسط البلاستيك الغذائي وكنطبعو ندير في الطاوه وندير الفران. ندير الفران على درجه 150 160 وصابلي تنقابلو ماشي بحال الكيك كتديري تعطيها الوقت ساعه او 35 دقيقه وعلى حسب الكيك اللي درتي. صابلي لا كدير الفران وكتقابليه ان كل سيده والفران ديالها كيطيب ليها كيكون الشكل ديال الطياب ديالو. المهم ان الدرجه 150 حتى 160 درجه ما كنفوتهاش. كنقابل صابلي حتى كيطيب وصافي. ومن بعد غادي نرجع باش نوريكم الشكل نطيب صابلي ونرجع نوريكم الشكل باش كنزينوه والشكلاط اللي غادي نصاوبو التزيين ديالو. البنات راني رجعت دابا نوريكم الشكلاط اللي غندير به التزيين الصابلي. خديت الشكلاط ذوبته وزدت عليه واحد المعلقه ديال زيت المائده حتى داب. كتعطيه لمعان وغادي نصاوبو في هذا الليمون. هاد الليمون راه موجودين دابا في اسواق. كاين الموالين اللي كيبيعوا المسائل كاع اللي خاصه بالحلوى نتوما كتلاحظوا كيديروا 5 دراهم. خديت انا هذا اللي فيه هاد السين ديال الويفي عجبني المنظر ديالو. دابا غندوب الشكلاط كي بديت كنصاوب فيه كيبان لكم. غندوبو غنعمر المول كله بالشكلاط. دوك البليصات دوك الطويبعات هما اللي غادي نعمر كاملهم. غادي نهز معلقه ونخوي في كل وحده كل بليصه حتى نعمر المول كله ونديرو في الثلاجه يجمد. وساهلين هيك كديري ليه هكا بصبعك وراه كيتحيد من هنا. خصو يجمد مزيان. كنعمر بهاد الطريقه هازي عمري دغيا ساهل الشكل زعما الطريقه سهله. وهاد ليمون هاد الشكل اللي خرج دابا كيعطي وخرج من يمتى
غير هما كيعطيو صابلي واحد المنظر راقي بزاف، ساهلين في الاستعمال وكيعطيو منظر زوين صابلي. اي اي نوع خديتو في السوق كيجي صابلي زوين، اي زواقه درتو. المهم صابلي راه موجود دابا، راه طاب. كي قلت لكم فران درتو على 150 حتى 160 درجه، ما كنفوتوهاش. وصابلي كنوقفو حتى كيطيب، شي بحال الكيك كتخشيها وكدير ليها الوقت. لا صابلي كتخشي وكتقابلي الفران 150 درجه، تكون درجه متوسطه باش يطيب صابلي في خاطرو ويجي مقرمل وهشيش. صافي كنبقى هكا هاد الطريقه حتى نعمر كله المول تاعي ونخشيه يجمد. ومني يبرد غادي يجي يجمد، غادي نوريكم. غنبداو في التزيين ديال الصابلي. هاد الشكلاط غنزين به الصابلي اللي بالطابع كاري. غنوريكم دابا كي غندير ليه كي غنصاوبو. البنات بعد ما برد لي الشكلاط جمد وحيدته من المول، كيتحيد بسهوله. ها هو كيجي على هذا الشكل نتوما كتلاحظوا. صافي غادي هاد الصابلي اللي طبعنا بالكاري، ها هو كتلاحظوا جا الشكل ديالو من بعد ما طاب. هو ما تبدليش لو ان درنا فيه روح لافاني، ماشي بحال الاخر درنا روح الكراميل تبدل ليه اللون ديالو. ديك الكراميل بدلت ليه اللون. غنلصقو بهاد الشكلاط، نلصقو فوق صابلي بشويه ديال الجلوكوز. سخنت واحد شويه. غناخذ صابليه غادي ندهنوها، غير مسيحه خفيفه بالجلوكوز وندير فوقها الشكلاط. يعني هاد الطريقه نتوما شتيها، طريقه بسيطه ما فيهاش شي حاجه معقده، تكون لك حلوه زوينه وراقيه وطريقه بسيطه تاع التحضير. غنزين الجناب. فضلت انا درت اليوم غير شويه ديال الجنجلان الابيض. صافي بهذا الشكل. ممكن تخليوه هكاك عادي، ديروه الشكلاط وتكتبوا فيه بيه تخليه حتى هو كيجي زوين، اولا ديري ليه الكاوكاو مهرمش من جوار محمر، اولا ديري اللوز حتى هو مهرمش ومحمر فهادوك الجوانب ديال الصابلي. ولا كي قلت لكم فضلتو تخليوه هكاك حتى هو كيجي زوين. المهم على حسب الذوق ديال كل سيده، كل كيزين التزيين دائما تيبقى على حسب الاختيار. الفكره المهم هي الواحد كيعطيكوا الفكره، ولكن الواحد تيبقى تيدير على حسب الاختيار ديالو. تزيين تيبقى. صافي غنكمل على هذا الشكل هكا حتى نزين كاع الصابلي اللي عندي بهذه الطريقه. قلت لكم مسيحه خفيفه، ندير بشي شيته حسب من المعلقه. صافي كندير تاني الشكلاط ونكمل هكاك حتى نكمل هذا الصابلي كله. وغادي ندوز دابا نجيب، غنوريكم غير هذا، ما غاديش نكمل كلشي. وريتكم غير دابا هاد جوج اشكال. غنجيب الصابلي الاخر اللي فيه روح الكراميل حتى هو نوري لكم كي غندير ليه. هنا نكمل كلشي مره واحده ونشوفوا الشكل النهائي مجموعين ان شاء الله كاملين، ما تمشيو فين حتى تشوفوا الشكل النهائي ديال الحلوه تاعنا كي غادي يكون.
الصابلي الاخر اللي طبعت الشكل دائري اللي فيه الروح لافاني، عفوا الروح الكراميل، ها هو تيجي على هذا الشكل، ها هو. دابا غادي نزينوه حتى هو، نوريكم الطريقه كي غنديروا ليه التزيين، حتى هو طريقه بسيطه. غادي ناخدو صابلي، غناخدو هاد سميتها اللي فيها ديك التقيبه الوسط اللي غادي تكون الفوق، صابليه اللي هكاك غندهنوها الحليب محلى كراميليزي، حليب اللي الكراميل، غندهن ليها وجهها دائما هي شويه مسيحه خفيفه، وغادي نفندها في اللوز ايفيلي كما كتلاحظوا. هاي بشويه خاصها تكون عامره كلها مغطيه بلوز ايفيلي. غناخد اللي غيكون لتحت غندهنها حتى هي شويه شويه، واللي خص البلاصه اللي بيكون فيها كراميل كثير هي داك الوسط غادي ناخذ بالمعلقه، ناخذ المعلقه واحد الكميه كثيره نحطها الوسط باش تخرج من هذيك التقيبه، وهو اللي كيعطيها المنظر، هذاك الكراميل اللي كيخرج من هذيك التقيبه اللي كاينه بهذه الطريقه نتوما شفتوا كيخرج صافي. وها هي صابليه عندنا موجوده. دابا هي موجوده نحطها ونصاوب معكم وحده اخرى ثانيه غتشوفوا كيفاش. ها قلت لكم غنحط انا حطيتهم استعملت هاد الورق الطبخ اللي فرشت الطاوه باقي نقي مزيان، درت فوقو اللوزيفيلي هو فاش غنصاوب نكتر لنا الطباسه الماعن، غندهن الوجه ونفندو ونعاود ندهن ثاني لتحت وندير هذيك سميتو الكراميل معلقه، هانتوما نفندو في اللوز ايفيلي وكاوكاو ايفيلي تا هو كاين بحال هكا، هو كاوكاو. ناخذ اللي غتكون تحت نعاود نفس العمليه، ديك البلاصه بقات عريانه ندير فيها واحد شويه الريقه تاع اللوز، ثاني نشد داك لتحت ندهنو. الكراميل كيعطي الحلوه واحد البنه زوينه، وداك الوسط غندير فيه كميه كثيره باش تخرج لينا من هذيك التقيبه. الا عندكم البنات داك بوشيط اللي كيكون فيه الراس ديال البوق صغيور، واحد البوق صغيور على حسب قيس هذيك التقيبه تبدا تلصقي وكتهزي وكتخرجي. انا ما عنديش درت هاد العمليه هكا، كتهزي وكتخرجي بالبوشيط الكراميل كتحطيه في وسطك الصابلي في ديك التقيبه اللي كاينه في الصابلي كيجي زوين حتى هو كيعطي المنظر. انا ما عندي قلت لكم درتيه بهذه الطريقه صافي. كنبقى نكمل كل الكميه اللي عندي، دابا نكمل هذا ونرجع نكمل ديال الشكلاط اللي وريتكم هذاك شويه ما كملتوش حطيته حتى نوريكم هذا صافي. نكملهم بجوج ونرجع نوريكم الشكل النهائي ديال الصابلي اللي درنا اليوم. عجين واحد جوج اشكال، عطانا جوج اشكال رائعين في المذاق. قلت لكم ساهل في التحضير، وحتى يبقى لك نهار او يومين العيد وغادي تحضريهم، انه ساهل ما كيحتاجوش الوقت بزاف.
البنات بعد ما كملت صابلي يعني جيت نوريكم الشكل النهائي ديالو. هانتوما كتلاحظوا الشكل النهائي ديالو، الشكل تيجي غزال. المذاق راه رائع بزاف. صدقوني ملي تجربوه غتردوا عليا خبر، لان فيه واحد المذاق هائل بزاف. عجين واحد خرجنا منها جوج اشكال ديال الصابلي، طبيسي فيه جوج انواع ديال الحلوى. وما كاين المذاق مختلف كليا، لان هذا فيه الروح الفاني وهذا الروح الكراميل وهذا الروح لافاني، تيجيو رائعين بزاف في المذاق ديالهم. كنتمنى هذا الاقتراح ينال اعجابكم وتجربوه. وما بقى لي دابا الا نودعكم ونقول لكم شكرا على المتابعه، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.